حبيبي دواوين ما دواوين مو عندي. لا عندك هو بالبال. والله اختي اليوم انه مكسر عمان. بس والباقي عندك. نورت يا امين، نورت عمان حبيبي. اهلا وسهلا، احلى امين. تعالي، هدتنا وراحت. تعالي تعالي. قاعدة اسمها قاعدة relax. اي والله. مبين من عنوان الدفايه ما ادري شو هذه، جاكيت وانا نص كم وجاكيتي بعد. جاكيت امين ما قدرت لبسته. الجو ينن صراحة، برد شوي. الله، شوفي المطر، شوف المطر، صور المطر. شو اسمه، مبطله الفلاش ما راح يبين عدل، تدري؟ هني بنحط المنسف، وهذه المنسف الصغير صغير صغير. خلود مساك الله بالخير. ما قاعدة صامله، مو قادرة اتكلم. يعطيك العافية، يعطيك العافية. ارفع ارفع شوي شوي، خلي اشرك عليه. ارفع. الله ياي، شرب شرب. حط معلقه. احنا انا وامين ناكل بالايد، وانا وعبد اذا اللي بده هذا عادي. اذا هاي المعلقة هي اللي عاوزه وزع عليك وزع عليكم منسف، ولا ايه رايك انت؟ لا هم حرين. ياي شكله خوش منسف. هلا هلا هذه، لا ياكل هذه. حطوا هنا حق يلا يلا، هذا انا حطيناه بس عشان يبرد. يلا. لا لا لا، اما حالات اللي ياكلون منسف عمري ولا في قلبي. تاكل بيدها بعد. عمري اسم الله، الله يحميكي. اما حالات بعد المنسف اغنية منسفيه وخندبه راح اختفي، راح انام. شنو؟ قلتوا لي وين باكر بتروحون؟ سمع سمع، باكر بحر ميت وراها نطروني. وادي رم. ترى اليوم انتم ما شفتوا شيء، اليوم هم اعذرونا وخلونا نريح. نمنا نومه ومنحرجين تعابه، مو نايمين من امس، ويدقون واسمع خلود، اسمع خلود تقول لي امين قوم. انا نايمة، كل ما اسوي كذي يرن التليفون. مو بس انت، الفندق. شلون الاكل؟ شلون ما شنو؟ عشان اقول والله لاعبين فيني نوم، تعبانة، لا حد يتصل. بس بعدين ما حد يتصل علي، نمنا وايد. اليوم احنا نايمين بكر؟ نايمين بكر okay. اكيد انام بكر عقب المنسف، الحين بنام على الطاولة اصلا. كثر الله خيركم يا اهل النشامه. ما ينزل الا المنسف، قلوب نريد ورا ورن رنين. وناخذ هاللحمات من ايد الطيب. ما اعطيتينا والله من سبع دجاج ما ينفع اردنية. والله وبدهم منسف باللحمه البلدية. هذا والله العظيم ان هذا وهذا مو شاروخان، والله العظيم. في ناس مصدقين خلود شاروخان، لا والله مو شاروخان، وايد يشابهه نسخة.